نسمع كثيرا برجال الأعمال ومشاهير التجارة أمثال بيل غيتس وستيف جوبز، وعربيا أمثال الراجحي والعمودي وعثمان أحمد عثمان والحبتور والخرافي. فهل ما يقوم به هؤلاء من أعمال هي ريادة أعمال؟ دعونا نتعرف أولا على تعريف ريادة الأعمال. ما هي ريادة الأعمال؟ ريادة الأعمال هي تهتم في مجال شباب الأعمال، تكون نسبة مخاطرتها كبيرة، ما يقارب 90% عن المشاريع التقليدية. مشروع وطني لدعم المنشآت الصغيرة والمتوسطة، ودعم الشباب اللي حابين يدخلون ويخوضون غمار العمل الخاص والمنشآت الخاصة. ريادة الأعمال هي مشاريع الأعمال الجديدة ذات الأفكار الإبداعية. ريادة الأعمال هي الإبداع في المشروعات الصغيرة. ريادة الأعمال هي تعريب للكلمة الإنجليزية entrepreneurship، وهي كلمة فارسية الأصل. هذه هي كلمة تم الاتفاق على تعريفها بأنها ريادة الأعمال، وهي تعني في التعريف المختصر لهذه الكلمة أنها إنشاء عمل حر يتسم بالإبداع ويتصف بالمخاطرة. وقد فرق عدد من العلماء بين ريادة الأعمال والمنشآت الصغيرة، ومن هؤلاء العلماء بيتر دراكر الذي وضع 4 عناصر للتفريق بين ريادة الأعمال والمنشآت الصغيرة. هذه العناصر هي: أولا، مقدار خلق الثروات. المشروعات الصغيرة تهدف إلى توليد دخل مستمر يرضي صاحبه ويكون أفضل من التوظيف التقليدي ويتجاوزه. أما ريادة الأعمال فتهدف إلى إنشاء ثروة مستمرة ودائمة يتجاوز مداها الأحلام البسيطة إلى بناء الثراء الكبير. أما ثانيا فسرعة بناء الثروة. فالمشروعات الصغيرة تبني ثروتها عادة عبر حياة صاحبها وفق وقت زمني طويل، في حين أن الثروة الريادية التي يبنيها رائد الأعمال خلال زمن قياسي في حياته العملية بالعادة لا تتجاوز 5 إلى 10 سنوات. ثالثا، المخاطرة، وكما ذكرنا ذلك في التعريف بوضوح، ريادة الأعمال تتميز بالمخاطرة العالية، وهي كما نعلم الثمن الذي يتوقع لرائد الأعمال أن يدفعه مقابل الثراء. وبغير المخاطرة فإن الريادة تزول ويكون مشروعا صغيرا. أما رابعا فهو الابتكار. فريادة الأعمال تتصف بالابتكار والإبداع وتحويل تلك الأفكار إلى منتجات وخدمات مربحة، وهي أكثر بكثير مما يمكن أن تتصف به المنشآت الصغيرة.